يمر العراق بأزمة سياسية عميقة تختلف الآراء بخصوص كيفية الخروج منها. فهناك من يرى أن المشكلة تكمن في الدستور العراقي، فيما يذهب آخرون إلى أن المشكلة في الطبقة السياسية. ما بين السياسيين والأحزاب والدستور يكمن الاختلاف. بالعراق يحاول تسليط الضوء اليوم على جزء من هذا الاختلاف. خليكم ويانا. أهلا بكم في حلقة اليوم من بالعراق، معكم علي الزبيدي. بعد عام 2003 شهد العراق جملة من الأحداث السياسية. نستعرض معكم أهم تلك الأحداث التي مرت بها البلاد وصولا إلى المرحلة الراهنة. نتابع. يعني نبدأ الحوار في حلقتنا اليوم مع ضيوفي الكرام من بغداد، رئيس جبهة الحوار الوطني ونائب رئيس الوزراء الأسبق الدكتور صالح المطلق. معنا أيضا عضو مجلس النواب العراقي الأسبق القاضي الدكتور وائل عبد اللطيف، ويعني أيضا السيد ينادم كنا رئيس ائتلاف الرافدين. أهلا وسهلا بكم ضيوفنا الكرام، مساكم الله بالخير وشكرا لوجودكم ويانا. بالفقرة الأولى نحكي شوية، نذكر سوى تاريخ بعد 2003 وبدء تشكيل العملية السياسية. بعدين راح نحكي بالفقرة الجاية عن الدستور، التعديلات الدستورية والمقترحة، وبالفقرة الأخيرة نحكي عن الوعي بالتجربة السياسية بالعراق. اليوم أبدأ مع دكتور صالح. دكتور أهلا وسهلا بك. محطات مهمة مرت بتاريخ العراق والعراقيين بعد 2003 إلى اليوم. إذا كان لك دكتور أن تختار أهم حدث حصل بعد 2003 وساهمتم به سياسيا، ماذا يسمعني دكتور صالح؟ طيب ما صار شيء، خير وبركة. نروح الدكتور وائل. دكتور وائل أهلا وسهلا بك في بالعراقي. شلون دكتور تم جمع نخب الداخل بعد 2003 ونخب المعارضة اللي اجت من الخارج، وشلون ممكن اليوم توصف لنا الفرق في فهم مشروع مستقبل العراق ما بين الطرفين، إن وجدت هناك فوارق طبعا؟ شكرا جزيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. تحية لحضرتك، إلى ضيفيك الكريمين، إلى كادر ومشاهدي الكرام الحرة الكرام جميعا. أهلا بك دكتور. طبعا مجلس الحكومة تشكل في 13/7 وليس 12/7. 13/7/2003 تشكل من 25 شخصية اللي هي عبارة عن معارضة الخارج ومعارضة الداخل. طبعا معارضة الخارج ما كانت راغبة أن تدخل معارضة الداخل، ولكن إصرار السفير بريمر على إدخال معارضة الداخل هي التي دعت إلى إدخال عقيل الهاشمي، كريم المحمداوي. يعتقدون أنفسهم هم اللي قائمين بهذا العمل، وبالتالي ذول الناس اللي موجودين في العراق ما عندهم نوع من المعارضة كالمعارضة اللي موجودة في خارج العراق. وكانت أيضا صنقول وأنا والقاضي دارا وأعتقد نصير الشادرشي وكريم المحمداوي مثل ما بينت، وأحمد البراك أيضا
أعتقد الأستاذ ينادم أيضا ضمن معارضة الداخل. هذه ومعارضة الخارج اللي كانت متكونة من يقول سيد ينادم لا، يقول لا ما داخل لو خارج أنت. احنا من 79 معارضة دكتور، من 79 بالخارج يمكن. لا مش خارج، بالداخل كنا بالاقليم. بالاقليم تمام. داخل كمل دكتور. أنا أقول داخل. نعم. هاي الآلية مال مجلس الحكوم أصدر تقريبا 164 تشريع، أمر تشريعي، وأقر قانون إدارة الدولة للمرحلة الانتقالية اللي وقعناه في 8 آذار 2004، وهو الدستور الأفضل في صياغته وفي تبويبه وفي توقيتاته بصراحة حتى من دستور 2005، ولكن هو أيضا اعتبر القاعدة الأساسية لدستور عام 2005. انتهت فترة مجلس الحكوم بعد أن صوتنا على الشيخ غازي الياور كرئيسا للجمهورية والدكتور اياد علاوي رئيسا لمجلس الوزراء. زين. وشكلت الوزارة تقريبا في غضون اسبوعين ليس اكثر. يعني اعذرني المقاطعة، اريد الفترة الأولى هذه اللي هي قلت بها انه معارضة الخارج ما رادوا معارضة الداخل يشاركون وياهم سياسيا، اريد افهم شلون كان مفهوم مستقبل العراق لما تقعدون وتناقشوهم او تتناقشون في أروقة السياسة في بغداد؟ اكو فرق كنت تحسه ما بين منظور معارض الداخل عن منظور معارض الخارج وشلون؟ كنا نفهم وضع الدولة في العراق أكثر من فهمهم اللي هم غايبين 20 و25 سنة عن البلد. احنا حضرنا الحربين، حضرنا الحصار، حضرنا الأحداث التي حصلت، يعني عشناها يعني يوم بيوم. فهذا المواكبة للحدث في العراق، البلد تغير تغيير جذري، يعني من 79 إلى 2003 تغييرات كبيرة طرأت على المجتمع العراقي، على الوضع السياسي، على الوضع الاقتصادي، على الوضع الأمني، على أوضاع كثيرة جدا. أحسنتم. حرب هذا وغزو الكويت والحرب الحصار الاقتصادي اللي يعني أساء إلى الشعب العراقي بشكل كبير جدا. فإحنا كنا نفهم بلدنا أكثر مما هم بصراحة عندهم معلومات عن البلد أو فهم البلد، وكل البضاعة اللي عندهم أنهم معارضة إلى صدام حسين. طيب هو الشعب العراقي كله كان بصراحة معارضة إلى الشعب العراقي بما فيها القوات المسلحة، بما فيها الوظيفة المدنية اللي أصبح راتب الموظف لا يستطيع أن يأتي بطبقة بيض إلى عائلته، يعني الراتب عبارة عن طبقة بيض إلى العائلة. نحكيها دكتور، هاي نحكيها من طلعنا برا العراق ونحكيها، نقول لهم كان نص كيلو لحم ونص كيلو طماطة الراتب. زين، خلينا اروح الدكتور صالح. من ياكل اللحم؟ من ياكل اللحم؟ هذا اللحم بالقدرة، هذا دا احكي انا هذا نحكي شوي على المتقدم شويه بالراتب، يعني مو البيسك خلي يقولون. خلي اروح الدكتور صالح. دكتور صالح اتمنى تكون تسمعني الان. كان سؤالي دكتور، يعني احنا بدنا نحكي على المرحله الاولى ما بعد تاسيس العمليه السياسيه بالعراق، محطات مهمه قلنا في تاريخ العراق والعراقيين بعد 2003. اسال حضرتك اذا كان لك ان تختار دكتور صالح اهم حدث حصل بالعراق بعد 2003 وساهمت به ومهد الى مستقبل افضل للعراق، شنو هذا الحدث اللي تتوقعه هو كان الافضل وحضرتك كنت جزء منه؟ والله أعتقد أن انتخابات 2010 كانت ممكن أن تكون انتقالة حقيقية بالوضع العراقي، لأنه في ذلك الوقت استطعنا أن نعبئ الشارع لكي يذهب للانتخابات، وصارت مشاركة لا بأس بها بالرغم من المناقصات الكثيرة التي حصلت على الانتخابات وبيئة الانتخابات. تدري كان هناك قصف بالمدفعية على الناس، كان هناك قنابل صوتية على الناس، لكن مع هذا شاحنا همم الناس وقلنا لهم يا أخوان هذا مصيركم، ازحفوا زحف على الانتخابات وغيروا. وفعلا زحفت الناس وغيرت، وجاءت القائمة العراقية بالتسلسل الأول واللي كان يفترض أنها هي تقوم بتشكيل الحكومة العراقية. لكن للأسف الشديد تم الالتفاف على هذا الموضوع، ويبدو أنه كان هناك اتفاق دولي على هذا الموضوع،
في أنه تستبعد القائمة العراقية من تشكيل الحكومة ويؤتى بجهة أخرى لشكل هذه الحكومة. من هذا الموضوع صار إحباط عند الناس، يعني الناس تعتقد أنها زحفت إلى الانتخابات حتى تغير، وبالنتيجة لم يحصل تغيير، فأصبح إحباط عند الناس وعندهم تصور بأنه لا توجد هناك نتيجة في الانتخابات، وبالتالي صار عزوف عن الانتخابات. وهذا العزوف خلى منظومة الكتل السياسية الحالية هي اللي تفوز في كل الأحوال، لأنه اللي يساهمون 20% والمقاطعين 80%، فلا 20% تمثل إرادة الشعب حقيقة، ولا 80% راح يكونون راضين، وال20% خلت هذه المنظومة تستمر بأخطائها. فلو حصل تغيير في 2010 والناس اطمأنت أنه من خلال الانتخابات ممكن تغير، كانت الانتخابات اللاحقة ممكن تكون نسبة المشاركة أكثر، وبالتالي المواطن يستطيع أن يعبر عن رأيه ويختار من يريده. أما الآن المواطن ما أصبح يعبر عن رأيه، لأنه 80% مقاطع، 20% هم اللي يشاركون، طيب. وال20% هم مجموعة المستفادين في الغالب، مجموعة المستفيدين من نظام الحكم، مجموعة الأحزاب، مجموعة يعني تشوف الدكتور صالح، تشوف انه مجموعة المال السياسي الفاسد. تشوف نتيجة انتخابات 2010، ما اقصد طبعا نتيجة الانتخابات الفعلية بالصناديق، اقصد ما حصل بعد 2010. تشوف الدكتور صالح هو اللي خلى الناس تعزف او تقل مشاركتها بالعملية الديمقراطية؟ هكذا اعتقد. وبالتالي بعد 2010 لا يوجد نظام ديمقراطي حقيقي في العراق عندنا، لأنه مثل ما قلت لحضرتك أنه نسبة المشاركة ضعيفة جدا، وهذه المشاركة لا تمثل المجتمع تمثيل حقيقي. طيب. فاللي حصل هو نكبة كبيرة للمجتمع، نكبة كبيرة للبلد، كان يفترض أن لا يحصل، لكن مع الأسف حصل هذا الموضوع. وهذا بالتأكيد مو هو الطموح اللي كان العراقيين أيضا يسعوا له من بعد 2003 وفي أي انتخابات تجري. طيب خلينا أسمع سيد يونادم. سيد يونادم، من جهتكم شلون توصفون سقف طموحاتكم وأولوياتكم كمكون مسيحي بعد 2003 واللي تم تحقيقه من ذاك الطموح وذاك السقف؟ تحية لكم والمشاهد الكريم والكادر الفضائية الحرة. أهلا وسهلا. بداية والزملاء في الاستوديو. أنا إذا تسمح لي شوي أحكي كعراقي، مو تروح على المكون قبل. لا طبعا عراقي ونص، عراقي وأصلي. تفضل سيدي يونادم. فخليني أحكي كعراقي. أكيد. ما تفضل به الأخ وائل، يعني أولا ما بعد 2003 هو مخرجات ما قبل 2003. ما قبل 2003 كنا منقسمين 3 تيارات: تيار ديني شيعي على الأغلب في إيران، تيار قومي عربي بسوريا، والتيار الثالث الديمقراطي والكردي بالإقليم أو بجبال الإقليم قبل التغيير، ثم صرنا بالإقليم بعد 91. فهذه المجموعات الثلاثة اقتربنا من بعد 89 في مؤتمر دمشق، وما بعدها آخر اجتماع مؤتمر بلندن 2002 اتفقنا على عراق فدرالي ديمقراطي تعددي، وهكذا هو اللي كان أساس الدستور. ومن اجينا هنا اللي تفضل به الأخ دكتور وائل، بريمر يعني استمزج بين المعارضة اللي كان عندها شرعية نضالية جهادية وجماهيرية على الأرض، وبين اللي فعلا اللي كانوا بالبلد. ف12 تنظيم معترف به كتحالف دولي وأمريكا وغيرهم، و13 شخصية من مكونات المجتمع العراقي، بحيث يكمل التعددية في البلد. كل محافظة تقريبا، المحافظات الجنوبية استنقى كم واحد، وهكذا 5 من الأخوة الكرد، وبالنتيجة صرنا مع بعض. لكن تريد الحقيقة بكتابة الدستور، أنا ربما لا أفضح سرا أنه الإخوان ال5 اللي كان عندهم دور أساسي، اللي تفضل دكتور وائل، ما رادوا أنه الداخل يشكل، رادوا 5 فقط، بعدين ضخموها قالوا إيه ما يخالف 7، زيدوا الدعوة وزائدا شو اسمه الاخ الباججي على اساس انه يصيروا 7، وهم بقبلوا التحالف الدولي والمتحده بقبلوا،
والمرحوم من جلال حاول يعالج بس كان متاخر، فانفرضت هاي النظريه مال 12 من المعارضه الحقيقيه اللي عنده قاعده و13 من الداخل. والمشكله الفرق بين 13 و12 شنو؟ 12 ما عنده قاعده وتنظيمات، ولهذا يعني استاثر بالسلطه، خلينا نقول بالقوه بالتنظيم بالكذا عنده، اللي هو اللي بعد استمر على الاغلب. اما اللي كانوا جهات معينه افراد من خارج. اذرني انا نعم. باقي ويا حضرتك. نعم. انا باقي ويا حضرتك، اريد افهم يعني جزء من معارضه الخارج ما كانت تريد معارضه الداخل انه تشارك، مو كلهم. 5 احزاب. 5 احزاب. انا خلي اقشر البيضه برؤوستك دكتور وائل. احنا حاضرين. الاحزاب اللي كانت اسمح لي، الاحزاب اللي كان عندها اللي هي الحزبين الاسلامي الشيعي الدعوه والمجلس، ثم الديمقراطي الكردستاني والاتحاد الوطني، وثم المؤتمر الوطني برئاسه الدكتور المرحوم شلبي. هالخمسه كان هي القوه الحقيقيه اللي عندها على الارض وماسكين كل المفاصل. هذا 5. بعدين صاروا مثل ما قلنا زيدوا الدعوه وزيدوا الباكيتشي وما صارت. فهاي اللي كانت رايده انه هي تشكل حكومه. قبل لا نجي هنا المرحوم الشلبي حاول تشكيل حكومه مؤقته، رفضوا الامريكان وعارضوا ما خلوه انه قبل لا يسقط النظام حتى لا يصير اي فراغ، ما قدرنا. بعد ما اجينا كتابه الدستور، يعني اسف ان اقول الدكتور مدح كثير نعم، لكن لا يزال هناك يعني بعض الامور. شو الباب الاول مبادئ اساسيه حتى المرجعيه شاركت بها. احنا راح نجي بالدستور. انا الدستور اللي اخصص له وقت بالفقره الجايه، بس انا اريد اسمع منك الطموح شنو كان وشلون تشوف الطموح ذاك الوقت وشنو اللي تحقق منه، وباختصار حتى اروح للفاصل. اي تفضل. نعم باختصار. بعض المواد بالدستور يعني صار فعلا اقر، سواء كانت اقرار بوجود كدين وكلغه وكثقافه، ومن ثم شراكتنا بالقوات والامن، قوات المسلحه والامن بالماده 9، وثم الاحوال الشخصيه ماده 41 وماده 49 شراكتنا بالبرلمان ككوتا كمشاركه والى اخره، ماده 125 ايضا حتى تقر بوجودنا. لكن بعد كان اكو هوايه مسائل النا وعليه تحفظت عند توقيع الدستور، سواء على الديباجه سواء على ذكر المكون السريان بالتسميات القوميه لشعبنا، اللي هي 3 تسميات، كلدان وسريان واشوريين، تسميه واحده يعني 3. فهاي صارت، لكن بالعموم لا باس به كما تفضل. بالاخص الباب الثاني هو اكرر قد لا يعجب البعض هذا الكلام، الباب الثاني الحقوق والحريات ما بأي قصور، ولو 10 مرات عدلنا الدستور ستبقى هي لأنها هي مستلزمة من شرعة دولية. وتوفر للمواطن وعدم الالتزام وتطبيقه وتنفيذه هو السبب في مثل ما قلت لك سيد يونادم. انا اذرني المقاطعه، بس انا صدق مخلي فقره كامله بس على الدستور والتعديلات الدستوريه. خليني اروح فاصل قصير جدا ونرجع بعد الفاصل ونسال سؤال: من يتحمل تأزم المشهد السياسي بالعراق؟ الدستور لو الطبقه السياسيه الحاكمه؟ خليكم يعني. أهلا بكم مرة أخرى في حلقة اليوم من بالعراقي. تباينت آراء العراقيين بين من حمل الأحزاب والكتل السياسية مسؤولية سوء الأوضاع في البلاد، وبين من يرون غياب الجدية والإرادة في تعديل الدستور بما يلائم الوضع العراقي. نسمع. تغيير نظام انتخابي وتغيير دستور تأتي إلى نفس النتائج، نفس الكتل السياسية راح تكون، وبالتالي هم يصاحون تحت قبة البرلمان ويكون الشعب ضحية. الدستور العراقي وضع على عجالة، وأيضا ما كانت أكو ناس متخصصة بالقانون الدستوري وضعت الدستور العراقي واللي نعمل عليه من 2003 ولحد الآن. احنا هسه حاليا بالعراق ما عندنا دستور. ليش؟ لأن الحكام واللي ما يعترفون بالدستور، ما عندهم دستور. أنا عندي دستور وامشي على الدستور. إلا الحكومة هسه الحالية الموجودة عندنا مع الأسف، يعني مع الأسف اللي قبضناه من عندهم شنو من ذاك اليوم لليوم، من 2003 ولحد 2022 ما قبضنا كل شيء، ما قبضنا. لا يعترفون بالدستور، لا يعترفون
شعب، هذا الشعب ما يعترفون فيه. ماكو داعي ننطي راينا بالاحزاب، لان الفشل اللي نعيشه من خلال 17 سنه هو هذا اكبر دليل راينا بالاحزاب. الدستور انكتب في فتره غامضه ومبهمه من تاريخ العراق، كتبته ايادي حديثه وما كانت يعني حقيقه متوغله بالاحداث العراقيه بذاك الوقت. القائمين على تغيير الدستور هم نفسهم اللي شكلوا الدستور بدايه يعني بعد السقوط، فهالشخوص كفؤين انه يقدرون يغيرون الدستور بما يتناسب ويا مصلحه الشعب. هاي كلها اسئله المفروض تنطرح تتناقش بشكل عميق لازم، ويعرفون ان نتيجه الدستور الجديد راح يكون مصلحه للشعب، لو ايضا يكون مفخخ لمصالحهم الشخصيه مثل ما حصل معنا هسه بالذات احنا بالدورات الانتخابيه الاخيره. نعود مرة أخرى ونرحب بضيوفنا الكرام من بغداد، رئيس جبهة الحوار الوطني ونائب رئيس الوزراء الأسبق الدكتور صالح المطلق، ومعنا أيضا عضو مجلس النواب الأسبق القاضي الدكتور وائل عبد اللطيف، ومعنا السيد يوناد مكنا رئيس ائتلاف الرافدين. أهلا وسهلا بكم ضيوفنا الكرام. وأروح الدكتور صالح. دكتور صالح، سمعت الناس تقول يعني هذه وجهة نظر جزء طبعا من العراقيين، ونسمع هذا الحكي صار لنا سنين انه الناس ما عندها ثقه بالاخير بالعمليه السياسيه وبتطبيق الدستور. اريد اسال حضرتك، بال 2005 حضرتك ما عارضت الدستور، عارضته ما وافقت عليه، وبعد 17 سنه اليوم من اعتماد الدستور، هل انتم ممن يطالب باعاده كتابه الدستور كله لو تغيير بعض الفقرات؟ وشنو المفروض يتغير؟ شوف، يعني احنا من انا طبعا كنت ويا الاخوان الاستاذ وائل والاستاذ منادم، كنت في لجنه كتابه الدستور. ولاحظت ان هذا الدستور اولا يكتب على عجاله، واثنين اكو اراده من كتلتين اساسيه في ذلك الوقت، اللي هو التحالف الائتلاف الشيعي انذاك والتحالف الكردستاني. فأنا أعتقد أن الدستور كتب بإرادة، يعني أكثر شيء بإرادة الأخوة في الإقليم، ووافقوا عليه الكتل الشيعية مقابل استلامهم للحكم، فقايضوا الحكم بالدستور. وإحنا في وقتها اعترضنا على الدستور بعد أن يعني كنا مساهمين به، لكن مساهمين على مضض. بعد أن شفنا أن الدستور صار بالطريقة التي كتب، طالبنا الجمهور آنذاك بعدم التصويت له. وقلنا يا اخوان، هذا الدستور يحتاج الى مزيد من الوقت حتى نصلح العيوب الموجوده به. نعتقد في الغام، وهذه الالغام ستنفجر على العراقيين على مراحل، فلا تخلون هذا الانفجار يضر العراقيين. خلي نعدل الدستور على راحتنا. لا الامريكان في وقتها وافقوا على الموضوع، ولا الكتل السياسية وافقت على الموضوع، ولذلك طالبنا برفض الدستور. وأكد لك أن الدستور لم يمر في ذلك الوقت، لم يمرر، لأنه 3 محافظات رفضته، ولكن يعني كان إرادة لتمرير هذا الدستور في وقته. وتكلمنا مع الأمريكان آنذاك، أخوان أعطوا مجال للعراقيين يكتبون دستورهم على مهل وعلى فسحه من الوقت. انتم كتبتوا دستوركم ب 11 سنه 12 سنه، طيب انطونا مجال، مو ب3 اشهر نقعد نكتب دستور. 2، الدستور ما كتب من قبل فقهاء في الدستور ولا قانونيين في الدستور، كتب من قبل كتل سياسيه لها مصالح معينه ارادت ان تثبتها في هذا الدستور. طيب. وبالنتيجة دستور يجب أن لا يكتب من هذه الكتل السياسية، يجب أن يكتب من قبل فقهاء وأساتذة في هل معناها دكتور صالح، هل معناها ولديهم أيضا خبرة سياسية ومعرفة بالبلد، هل معناها الدكتور كل المفروض المفروض يتغير؟ نعم. لو أكو بنود معينة يجب تغييرها اليوم بعد كل هالسنوات؟ لا مثل ما قالوا الأخوان الأعزاء، هناك فقرات في الدستور ممتازة، موضوع حقوق الإنسان ممتازة، مواضيع أخرى ممتازة، ولكن هناك إخفاقات معينة كان يجب أنه مثل لا نذهب يعني في هذا الموضوع. يعني أولا المقدمة كانت
يعني سيئة الحقيقة. الديباج الدستور. نعم. 2 الديباج. 2 يعني أي نظام سياسي من تخلي الإقليم إلى علوية على المركز خلص أنا أعتقد ما بقت دولة، بقت أكو علوية لمحافظات معينة على البلد ككل. يعني امور اخرى كثيره في هذا الدستور هسه ماكو مجال لشرحها كلها. طيب. من يصير اجتماع وكذا ممكن واحد يروح لها، ولكن انا اقول لك انه دستور به فقرات جيده به فقرات سيئه يجب ان تعدل. ومع هذا نعم في يعني مع كل الاخفاقات الموجوده بالدستور والعيوب الموجوده بالدستور، الدستور لم يطبق من قبل الكتل السياسيه الحاكمه فوقاها، وانما صار قضيه انتقائيه ينتقون ما يريدوه. يعني مثلا اقول لك صلاحيات رئيس الجمهوريه يفترض ان تحدد بقانون، لحد الان ما محدده بقانون، وظل ذلك ظل قضيه عائمه واصبح زين. اعذرني دكتور خليني اسمع. نعم خليني ان تكون نعم اعذرني دكتور صالح، خليني اسمع دكتور وائل ايضا. دكتور وائل اريد اسمع تعليق حضرتك على دكتور صالح. دكتور صالح ذكر فيما ذكر، واكيد حضرتك تختار على اي جزء تعلق، لكن قال لك انه صار اكو مقايضه الحكم بالدستور وتم تمريره، رغم انه وفقا الدكتور صالح هو ما مر في كثير من او في 3 محافظات. تفضل. شكرا جزيلا. اولا خلي اقول لحضرتك والمشاهدين أطول دستور استغرق في كتابته هو دستور عام 2005. شو وقت بدأت الفكرة؟ بدأت الفكرة في ذهن المعارضة وهي في خارج العراق وفي ذهنية المعارضة في داخل العراق، أن النظام المركزي ودانا على حروب، ودانا على حصار، ودانا على أمور كثيرة جدا، وماكو سلطة كانت تقدر تستطيع أن توقف النظام المركزي، فلا بد أن نتحول إلى النظام اللامركزي. هنا احنا دخلنا بالموضوع. شلون دخلنا بالموضوع؟ 2003 شكلنا لجنة ال25 اللي هم يمثلون 25 عضو من أعضاء مجلس الحكم، كل واحد يرشح شخص من قبله. هاي اللجنة كانت كلها قضاة وقانونية وفقهاء قانون، وأنا كان ممثلي باللجنة الله يرحمه القاضي الأستاذ ياس خضير جبوري، كان رئيس محكمة استئناف الناصرية الله يرحمه. وكثير من ال25 هم كلهم رجال قانون وقضاة، ووضعوا مبادئ قانون إدارة الدولة العراقية للمرحلة الانتقالية. فلما اجى إلى مجلس الحكم تشكلت لجنة برئاسة المرحوم الدكتور عدنان الباششي لترتيب وضع هذه المبادئ بصيغة قانون إدارة الدولة للمرحلة الانتقالية، واكتمل هذا القانون وشرعناه في 8 آذار 2004 أمام اعتراض بعض الأخوة من قادة الشيعة بصراحة، وبعدين سووا وياه ملحق، لكن اعتبر أساس في دستور عام 2005. فلما اجينا إلى عام 2005 يكفيني فخر أنا كتبت الباب الثاني من أبواب الدستور، وأنا مؤلف كتاب اسمه دساتير الدولة العراقية من 1876 إلى دستور عام 2005. فمررت أنه هذه الدساتير شلون انكتبت. على سبيل المثال دستور مال عبد الكريم قاسم انكتب في 3 أيام فقط، في 3 أيام كتبهن محامي وعدل بهن عبد الكريم قاسم ونزلن. وهكذا الدساتير اللي مرن بهن، يمكن بس دستور العراق لعام 1925 أخذ فترة شوية طويلة. نرجع للدستور. الدستور شنو اللي صار به؟ تباين في المصطلحات والأفكار اللي ما استطاعوا أن يطبقونها هم حتى كتاب الدستور. مثلا اللامركزية تنقسم إلى لامركزية إدارية، ولا مركزية مرفقية أو مصلحية، ولا مركزية سياسية، ثم الفدرالية اللي هي المرحلة الرابعة. فإحنا هذني كلهن طبقناهن في الدستور. اللامركزية راحت على المحافظات غير المنتظمة في إقليم، واللامركزية المرفقية اللي هي كل الهيئات المستقلة واللي يديرها مجلس إدارة، والثالثة هي اللامركزية السياسية اللي هي المعنية بها العاصمة بغداد، يجب أن يكون لها وضع خاص، والأخيرة
اللي تنفذت في كل تفاصيلها الفيدرالية، اللي اعتبرنا إقليم كردستان إقليما قائما بذاته. طيب دكتور، بكل قوانينه وسلطاته. يعني الموضوع وين صار؟ الموضوع وين صار؟ بس حتى استكمل. تفضل دكتور، بس انا اريد تفضل كمل فكرتك، بس حاول تختصر لي حتى استكمل. تفضل دكتور. يعني ويانا دكتور صالح، وكانوا 15 من الاخوان الموجودين ويانا، ما كانوا منتخبين في الجمعيه الوطنيه ولا كانوا منتخبين كلجنه كتابه الدستور، ولكن تعاوننا انا والاخ الاستاذ عدنان الجنابي على انه لازم يحضرون، لان ما معقوله يغيبون عن المشهد كتابه الدستور. 28 من الائتلاف الوطني اللي هو الشيعي يقابلونهم 18 واحد من التحالف الكردستاني، واحنا 8 كنا من القائمه العراقيه، انا وثامر الغضبان وسامي عزاره وحسين الشعلان و رجاء الخزاعي والى اخره. قالوا احنا الدستور انكتب توافقيا، فيصيح ابو الائتلاف لدينا تحالف استراتيجي مع الكرد. يجاوب الكردي يقول لدينا تحالف استراتيجي مع الشيعه. يابا هذا تحالفكم الاستراتيجي شنو؟ مبني على اساس شنو؟ غير نفتهمه احنا لو انتم راح تدخلونه بالدستور واحنا ما نعرفه. المهم توزعنا على الدستور كلجان. كلام خطير دكتور. بعد ان بين يعني حضرتك دكتور وائل، عذرا للمقاطعه، هسه احنا ما نقدر احنا يجب ان نتكلم بالحقائق. لا اكيد يجب ان نتكلم بالحقائق دكتور. احنا اليوم بدنا نحكي للتاريخ، وحضراتكم والساده المشاهدين بعد سنين نرجع نشوف هاي الماده. يعني التحالفات ما بين الجانب الشيعي والجانب الكردي في الدستور كانت حاضره، واحد يقولها ويلزمها على الثاني. ايش وقت هاي انتهت؟ شو وقت انتهت حضرتك اذا مراقبها؟ من راح الاقليم للاستفتاء، فاعلن الاخ هوشيار زيباري الشيعه ترى انتهى تحالفنا وياكم. فاحنا ما عندنا ذنب بهذا الموضوع، ولا ندري هم شنو متفقين عندما كانوا خارج العراق، ولا شنو هي المبادئ اللي، لكن احنا عندنا قانون إدارة الدولة العراقية للمرحلة الانتقالية. شكرا وهذا دكتور. اعتبرناه اساس الى دستور العقل. ما اريد اخذ وقت سيد يونادم ايضا. نعم دكتور اعذرني، بس خليني اخذ سيد يونادم ايضا لانه الكلام فعلا ياخذنا. يعني سيد يونادم، اريدك تعلق على كلام دكتور وائل، وحضرتك ايضا كنت موجود في هذيك الفترة. اسمع تعليق حضرتك، ومره الاخ هذا اللي نقوله الان هو كلام للتاريخ. تفضل سيد يونادم. قبل لا اعطي وجهة نظري حول ما تفضل به الاخ الدكتور وائل، الاخ المطلق دكتور صالح المطلق قال العلوية للاقليم، العلوية لكل، يعني هاي المشكلة احدى القنابل اللي تفضل بها، القنابل للصلاحيات الحصرية الاتحادية والمشتركة. فلكل ما هو ليس اتحادي العلوية للمحافظة وللإقليم، وليس لكل شيء. علوية في هذه الأمور اللي هي قضايا محلية تعتبر فقط، هنا هو العلوية للإقليم والمحافظة. هاي واحد. اثنين، كتابة الدستور واتجاهات الحكم. احنا من اجينا يعني كان اكو مثل ما يقول العضة حية يخاذنا الحبل، خوفا من تركز السلطات والكل صلاحيات داخل العاصمة المركز، انه تخفف هذه الصلاحيات تعطى المحافظات. فالنظام الحكم تحولنا من نظام حكم بسيط الى نظام حكم مركب، والنظام الحكم المركب لم يكتمل لحد الان. لا عندي المجلس الاتحادي، ولا عندي قانون تقاسم الثروات ولا نفط والغاز وغيره. يعني هوايه من قوانين اللي محتاجيها لمؤسسه الدوله بعدها غايبه. الدكتور يشهد على ذلك وكلكم تعرفوها. فالمشكله من اتجهنا اتجاه الدوله المركبه والحكومه المركبه عفوا، مشكلتنا هي هنا. يعني مو بس المشكله الكبير المواطن، المعاناه ليست لا علاقة لها بالدستور. نعم هناك بعض الانسدادات لأنه نهايات سائبة بالدستور، وهناك ألغام بالدستور بعد لم تنفجر. دكتور صالح بعدها ما منفجر هذيك المشاكل، بعدها هاي المشاكل الكبيرة، الاختلاف من مادة 110 صاعدا، الصلاحيات والسلطات، الأقاليم والمحافظات والمركز والاتحادي. المشكل أغلب شيء هنا. لربما عندي أنا غير مشكل المادة الثانية بالدستور عندما تقول الإسلام دين الدولة
وكان بقانون إدارة الدولة المؤقت لا يصاغ لو لا يشرع قانون يتعارض مع ثوابت أحكام الإسلام المجمع عليها، شالوها المجمع عليها، فصارت مفتوحة. بكيف أبو البرلمان بكيف بعد يشرع؟ شو يريد يسوي ويا المكونات غير مسلمة ويا كذا، بكيف بعد؟ لأنه لربما اليوم هذا لون جاي مذهب، باكر غير لون مذهب جاي، يعني مشكلة سوينا. فأكو عندنا إشكاليات وهناك إشكاليات أخرى، لكن النهايات السائبة في تشكيل إدارة الحكم هاي المشكلة اليوم انسدادات. مثلا السيد رئيس الجمهورية يقترح أنه تعديل يكون يبتعد عن المختلف عليه اللي هي صلاحيات حصرية ولا اتحادية عنها، فقط هاي المشاكل اللي تأسيس الدولة، تأسيس حكومة، تشكيل حكومة، قصة الكتلة الفائزة الأكبر. الدكتور صالح قال انه إرادة دولية ما كانت رايدة. أنا أقول كنا ذاهبين باتجاه انه الكتلة الفائزة تأسس، لكن احدى مكون يعني ممثلي احدى المكونات اقول الأقلية خلي اسميها الألحد انه لا، الكتلة البرلمانية وليس الكتلة الفائزة. والقصاصات موجودة، سيد همام حمودي بعدها حي يرزق سماحة الشيخ همام، موجودة القصاصات، موجود المعادل الفيلمي، موجود النقاشات، انه غيروها سووها كتلة البرلمانية وليس الكتلة الفائزة. فبعض من هذه الامور اذا تعدل بدون التقرب من المشاكل الكبيرة مثل المادة 140 اللي هي عثرة، وكانت ب 2007 عدلنا 50 مادة، دكتور وائل يتذكر 50 مادة تطرقنا لها من حيث رصانة اللغة، من حيث المختلف عليه حتى نتفق، لكنه وضع الرف بسبب المتنازع عليها. طيب وهكذا 2019 عدلنا وجبنا وودينا. نعم خليني اروح فاصل. خليني اروح فاصل، اعذرني سيد يونادم، اروح فاصل وارجع اكمل الموضوع لان الموضوع بعد بتكمله بعد الفاصل. ومع استمرار الاعتصامات على اسوار البرلمان العراقي، مستقبل السياسة بين أروقة النخب وإرادة الشارع. خليكم ويانا راجعين بعد الفاصل. مرة أخرى نرحب بضيوفنا الكرام من بغداد، رئيس جبهة الحوار الوطني ونائب رئيس الوزراء الأسبق الدكتور صالح المطلق، معنا أيضا عضو مجلس النواب العراقي الأسبق القاضي الدكتور وائل عبد اللطيف، والسيد يونادم كنا رئيس ائتلاف الرافدين السياسي. أهلا ومرحبا بكم ضيوفي الكرام. فقرتنا الأخيرة واستأذنكم، عندي ربع ساعة ما باقي لنا هواية وقت، بس أريد أستفيد من الأجوبة، فاستأذنكم في قصر الإجابات. دكتور صالح، مسألة تغيير النظام السياسي أصبحت على كل لسان مؤخرا، شنو المشروع الأفضل لقيادة البلاد سياسيا، وشلون نضمن ما تتفرد جهة على حساب جهة أخرى بالسلطة؟ تفضل دكتور صالح. يا أخي أنا يعني شفنا هذا النظام السياسي اللي صيغ بعد 2003، أنا أعتقد نظام هجين لا يصلح للعراق. والكتل السياسية المتصدية الآن للحكم كتل قليلة الخبرة في إدارة بلد، لأنه معظمهم كانوا موجودين في الخارج وما يعني مارسوا العمل بالداخل. القضية الأخرى صار أكو نهم كبير عند معظم هذه الكتل على المال السياسي وعلى الاستحواذ على السلطة وعلى يعني نهب ثروات البلد، فأصبح هناك فجوة كبيرة بين الشارع، بين الجمهور في الشارع وبين الكتل السياسية المتصدية. فأنا ما أعتقد أنه هذا النظام السياسي بكتل السياسية الحالية ممكن أنه يبني بلد، لأنه معظم الأخوة الموجودين في الكتل السياسية نهجوا نهج بناء سلطة وليس بناء دولة. شنو البديل دكتور؟ لحد الآن احنا ما عندنا هياكل دولة حقيقية. البديل أنا قايلها يعني، ويعذرون الإخوان يجوز يختلفون وياي، أنه هذا النظام أسس باحتلال، أسس بإرادة خارجية، لم يؤسس بإرادة داخلية. وللعلم حتى الكتل اللي والأحزاب السياسية اللي كانت خارج العراق عندما جاءت إلى العراق أقصت الأقرب عليها اللي هم أعضاء في نفس الحزب ولكن كانوا موجودين في الداخل، أقصوهم عن المسؤولية، أبعدوهم، وصار الموضوع فقط للموجودين خارج العراق. فهذه الكتل اللي تبني سلطة ولا تبني دولة،
غير مؤهلة لقيادة بلد. طيب. أنا أعتقد أنه مثل ما قلت لك يعني لو إرادة خارجية بها أمم متحدة وغيرها، وواضح أنه يعني من تجربتنا من الإرادة الخارجية اللي صارت 2003 كانت مأساة على العراقيين، أو انتفاضة شعب من الداخل يغير هذا النظام، أو أن هذه الكتل السياسية الموجودة حاليا تتنازل للآخرين، تتنازل عن مكتسباتها أو على الأقل جزء من مكتسباتها للآخرين. هذا بعد ايش قد ممكن؟ هذا آخر وحدة ما أدري ايش قد ممكنة دكتور صالح. خليني أسمع، ما أدري هاي آخر نقطة ايش قد ممكنة. دكتور وائل، كلام حضرتك أذكر به اللي قلته حضرتك يمكن ويانا الأسبوع اللي فات، قلت إنه مشروع النظام الرئاسي بالعراق لا يصلح لبلد مثل العراق لأنه ممكن من الشيعة هم الأغلبية وممكن يسيطرون على الحكم. هذا كلام حضرتك الأسبوع اللي فات. سؤالي، ألا يمكن أن يكون هناك مشاريع وطنية ليست مبنية على نظام طائفي ويكون بها رئيس جمهورية ورئيس وزراء؟ هذا سؤال مطروح، الناس تطرح. النظام الرئاسي ما أعتقد يمشي بالعراق، على اعتبار أنه سوف يكون رئيس الجمهورية هو شيعي بصراحة، لأنه الأغلبية السكانية العددية هم، ورئيس الجمهورية هو الذي يكلف رئيس الوزراء. ما يخالف دكتور، أسأل لأن ذاك اليوم قلت لي نفس النقطة ويعرضها على دكتور. اعذرني، ليش بدنا نفترض انه الشيعة يروحون يصوتون للشيعي؟ قصدي بس دكتور، ليش بدنا نفترض انه الشيعي العراقي لازم يصوت للشيعي؟ هذه كسرها الشعب العراقي، مثل ما تفضل الأخ الدكتور صالح، كسرها الشعب العراقي بال2010. تعرف قائمة الدكتور اياد علاوي كانت جامعة إلى كل الشعب العراقي، بصراحة كانت جامعة. ولكن الإرادة الأمريكية والإرادة الإيرانية أدت إلى تعطيل أخذ الحكم من قبل الدكتور اياد علاوي، وبعدين أخذته دولة القانون. الآن هذا الدستور ارتبط بمحكمة اتحادية، محكمة دستورية تفسر. فإحنا إذا نختلف بالنص، أكيد النص أكو إلى جانب تفسيري، والفرصة الآن لتعديل الدستور متاحة. ليش؟ لأن عندنا فقه كبير وقرارات للمحكمة الاتحادية العليا، لدينا فقه كبير إلى مجلس الدولة وقضاء الموظفين والقضاء الإداري، لدينا تجارب المحافظين ومجالس المحافظات وتجارب الهيئات المستقلة. خلينا نشوف احنا ونقعد بجلسة كبيرة جدا. طيب. خلينا نفتهم وين نريد نبدل. انا اقول لك بالديباجة لان بها 6-7 مرات ذكروا المكون، ما كان له موجب ولا كان له داعي. المكون يقول ابناء الشعب العراقي وانتهى الموضوع. وعارضنا، والاخ الدكتور طاهر البكاء كتب ديباجة ولكن ما خلوها تمضي لأنه بالتوافق، والتوافق كان محصور بين الشيعة وبين الأكراد. وأنا أعتقد أن تعديل الدستور لأنه لا نستطيع أن نبني دستورا جديدا، من الصعب جدا. فخلي نلجأ إلى تعديل الدستور، وبالتالي ننظم الانتخابات وتراقب من الأمم المتحدة ومجلس مفوضية وقانون انتخابات، ويطبق قانون الأحزاب. قانون الأحزاب لو بس هو يطبق يكفي لتصحيح مسار كل الأحزاب السياسية الموجودة في العراق. هذه النقطة نفسها أعطيتني إياها دكتور وائل بالضبط. هو سؤالي سيد يونادم يكمل لنا أيضا الفكرة. يعني البعض سيد يونادم يسأل يقول إنه شنو الفائدة تسوي انتخابات مبكرة إذا بقت الأحزاب ولم يقر قانون أو لم يتم الاهتمام بموضوع الانتخابات بقانون جديد؟ شلون نتعلق؟ أساس المشكلة بالبلد هو ضعف سلطة القانون وأحيانا غيابها. هذا جانب الآخر غياب العدالة الاجتماعية. يعني الدستور يقول العراقيون سواسية أمام القانون. هل نحن سواسية؟ أقول لك كلا. هل أنه مادة 16 بالدستور تكافؤ الفرص، هل هي الفرص متكافئة لكل العراقيين؟ أقول لك كلا، لأن دي يحسبني على الحجم الانتخابي ومن ثم حجم الكتلة اللي هي كذا لون مذهبي أو كذا لون ديني أو قومي. أين موجود بالدستور السماح لقتل المتظاهرين؟ ألم يضمن الدستور حق التظاهر؟ 600-700 واحد انقتل لحد الآن ما حد سألان عليهم، وبالآلاف جرحى.
فالمو مشكل بالدستور هذه المشاكل اللي بالشارع، وانما سلوك الماسكين للسلطه هي المشكل. الفساد المستشري ما انطى مجال الدستور، اكو عندك هيئه النزاهه واكو عندك الرقابه الماليه، لكن منو سائل عليها؟ يعني المشكل كبير هو بالممارسه وليس بالدستور. ولكن الدستور بنهايه سائبه بحاجه لتعديل، نعم، وبقنابل كما تفضل الاخ صالح، نعم، ولكن تأجيج الشارع ليست هذه. الدستور ضمن لك الحق العمل والعيش الكريم والرعاية الصحية والمدرسة وإلى آخره كل شيء، لكنه ما نفذنا شيء للمواطن. طيب. وبالتأكيد الشارع اليوم هج الشارع بهايج، لأنه احنا ما قمنا بواجبنا تجاهه. طيب. قصرنا كحكومة قصدي. طيب دكتور صالح، ايضا اخذني كلام سيد ينادم من نقطه التظاهرات او الاحتجاجات اليوم اللي بالخضراء. اريد اسال اليوم، هل صرنا قريبين على تغيير سياسي لربما هو الاوضح من بعد 2003 من قبل الشارع، لو تشوفها حضرتك هذا انقلاب ابيض من جهه سياسيه على حساب جهه اخرى بضغط الشارع؟ أنا أتمنى أنه يعني هذا التغيير اللي يحصل الآن مو يصير من كتلة سياسية واحدة، وإنما يصير من العراقيين ككل يساهمون به، ويقعدون اللي قائمين عليه يتفقون مع الناس الآخرين، مع التشرينيين، مع الكتل اللي أساسا عندها توجه في هذا الجانب، ويتفقون على برنامج لكيفية صياغة النظام الجديد، وبحيث ما تستحوذ كتلة معينة على الآخرين. بصراحة الآن أكو نوع من أزمة الثقة في أن يقول لك، يعني مثل ما تقول حضرتك، شنو المانع من أنه إحنا نساهم وبعدين نصير لكتلة سياسية معينة. يجب أن يكون هناك اتفاق مبني على ثقة في أنه المعارضين لهذه الوضعية السياسية الحالية يتفقون سوية ويتغير النظام آنذاك. طيب دكتور وائل، مدى إمكانية حصول التغيير وشلون يكون شكله؟ والله إذا ما مضينا بس بهذا الاتجاه، أنا أعتقد ما راح نصل إلى نتيجة. أكرر أنه لازم نأخذ حكومة مؤقتة نحددها بسنة مثلا، وهذه السنة إذا أكو تعديل لقانون الانتخابات يجب أن ننقر قانون الموازنة، لأن البلد كله واقف، ونقر قانون موازنة 2023. المفوضية إذا نريد نبدلها خلينا نغيرها حتى تطمئن النفوس. نجري بعض التشريعات الملامسة لحياة المواطنين، وبعد ذلك نقول يابا هاي الحكومة كملت كل المستلزمات مالتها، واللجنة لإجراء التعديلات الدستورية في النقاط المهمة المختلف عليها، مو بالضرورة من الديباجة للمادة 144. بهذه الطريقة يكون سلوكنا سليم صحيح، لكن هذا يجب أن يحظى بكل المجتمع العراقي. يعني يجب أن لا تتمسك به جهة وتترك الجهات الأخرى. يجب أن يكون عندنا حضور وطني لكل القوى السياسية وتجتمع على هذا الرأي وننتهي من عنده. أما إذا نبقى على هذا الحال صار لنا 10 أشهر ونحن في أزمة كبيرة جدا في البلد. طيب. وما أعتقد هاي فقط التظاهرات راح تسوي شيء. سيد يونادم، كنا نعرف نسبة المشاركة ايش قد كانت بالانتخابات الأخيرة، والعزوف عن التصويت، سؤالي عزوف عن التصويت والمشاركة في بناء الديمقراطية، إلى أي مدى ممكن إعادة الثقة بالعملية الديمقراطية وتطبيقاتها؟ يعني في الحقيقة ما تفضل به السيد القاضي وائل ضروري جدا تغيير أو تعديل القانون. هذا واحد. المشاركة كانت دون 20%، ولو قالوا فوق 30%. آسف أن أقول ظلمنا يعني 5-6 مليون عراقي خارج البلد، ما سمحنا لهم ينتخبوا بذريعة الكورونا وغيرها. هذه أمور يعني معيبة جدا، يعني هاي مسلمات بالممارسة وليس بالدستور. فثقة الشارع ما بقت بالحكومة والأحزاب الحاكمة، ولهذا هذا العزوف يعني ماكو فائدة. قبل شوية المواطنين ينطون رأيهم، هذا كلام صحيح، ما بقت ثقة. فإحنا كيف نقدر نسترجع هذه الثقة؟ أنه الأخ قاضي وائل تمنى أن تتراجع أو تتنازل. أنا أشك في أن تتنازل أي من الكتل.
من دكتور صالح هذا الامر الا عن طريق الصناديق. دكتور صالح قال ممكن تتنازل بعض الكتل او لازم تتنازل. عفوا اي دكتور صالح. اشكركم ضيوفي. يعني ما حد يتنازل الا صندوق يخليه ينزل. الموضوع يحتاج سلسله حلقات مو حلقه واحده. ضيوفي الكرام من بغداد رئيس جبهه الحوار الوطني نائب رئيس الوزراء الاسبق دكتور صالح المطلق، اشكر ايضا السيد القاضي الدكتور وائل عبد اللطيف، واشكر السيد ينادم كنا رئيس ائتلاف الرافدين السياسي. الشكر موصول لكم سادتي على طيب المتابعه. خلصت حلقه اليوم وباكر ان شاء الله حلقه جديده. لا تنسون دائما تابعونا، خليكم ويانا على مواقع التواصل الاجتماعي. في امان الله.